لكم امتى كتقدروا ديروا الكونترول وعلاش كنديروا الكونترول ولماذا. بعض الاخوات تيقولوا لي علاش ولا علاش طلب منك الطبيب هادشي كامل. شوفوا الاخوات، من غير انني نتشكى ونقول له ضرني رجليا ولا ضرني ايدي ولا ضرني شي مكان في الجسم ديالي. كيف ما كتعرفوا مرض السرطان انه مرض صامت. مرض السرطان انه كيقدر ينتقل في اي بلاصه في اي لحظه في اي وقت في اي ظرف. يعني كيف قلت لكم راه مرض مزمن. السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي صحه جيده يا رب. الا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه فمعكم حنان من قناه نصيحه والصحه مع حنان، قناه كتهتم بالدعم النفسي والاكل الصحي لمرضى السرطان. اليوم جيت الاخوات صراحه جيت غير باش نطمنكم عليا. جاوني تعاليق كتار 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 بزاف وبزاف ديال الاخوات كيسولوا عليا. هذا ان دل فقط دل عن حبكم لي، فكنشكركم بزاف بزاف بزاف. كنشكركم على سؤالكم، كنشكركم على خوفكم عليا، كنشكركم على كلماتكم زوينه اللي صراحه كتشجعني نزيد نعطي اكثر واكثر في هذه القناه. كنشكركم على كل وقت اللي كتاخذوه من وقتكم وكتسمعوا ليا وكتصنتوا لفيديوهاتي وكتكتبوا لي تعاليق اللي صراحه كتشجعني وكتعطيني امل في ان شاء الله هاد القناه غادا توصل لمناصب كبيره ان شاء الله، وغتكون ظاهر لقنوات كبيره، رغم انها قناه اللي يعني محترمه، قناه اللي هادفه، قناه اللي كتقدم محتوى هادف للناس. يمكن القليل فالقليل اللي كيفكر فيهم، للناس اللي يمكن القليل فالقليل اللي كيفكر وكيحس بمعاناتهم. انا منكم خدتكم حنان، مرات بالتجارب كاملين اللي كدوزوا منهم دابا، مرات بالكيماوي، مرات بالعمليه، مرات بالازمات اللي كيوقعوا لكم دابا، سواء في الصحه ديالكم ولا في النفسيه ديالكم. فقولوا الحمد لله وصبروا، وان شاء الله كل شيء غادي يفوت الاخوات، وكل شيء غادي يدوز، وكل شيء غادي يبقى غير كنعاودوه. فانا قدامكم الحمد لله. يعني هذه تقريبا المره الثانيه وانا كندير هاد الكونترول. يعني تقريبا المره الثالثه، لان المره الاولى كان من بعد ما اكتشفت المرض وكنت ديك الساعه كندير الاجراءات الاولى. المره الثانيه كنت ساليت الاشعه وساليت العلاج الكيماوي وساليت العمليه. كان عندي كونترول يعني في شهر 9 ديال 2020، ودابا البنات ديال 2021 عندي كونترول. بالنسبه للاخوات، بزاف ديال الاخوات كيسولوني على هذا الكونترول. من بعد البنات ما كتساليو العلاج ديالكم وكتساليو كتساليو العلاج ديالكم وكتساليو الاشعه، فكيعطيكم موعد انكم تشوفوا الطبيب على المده ديال 3 شهور. في الاول تقريبا في السنه الاولى كتبقاي تشوفي الطبيب على 3 شهور، كيبقى غير يقلب لك بيدك التديد ديالك، مكان العمليه، هنايا في عنقك، هنا يعني تحت الابط ديالك، فوق الكرش ديالك، فقط باللي ديالو. من بعد كتولي تشوفيه على 6 شهور. نفس الشيء، يعني كيقدر يقلب لك بيدك، هذا يقدر يعطيك بعض المرات تحاليل ديال فيتامين دي، تحاليل ديال المناعه، تحاليل ديال الفيتامينات اللي كتكون في الجسم ديالنا، وكيقدر يعطيك تحليله ديال السي ا 15 اللي هي تحليله الاورام. من بعد البنات فكنوليو يعني حتى كنكملوا سنه، يعني مره في العام. هذا هو الكونترول اللي كنتكلم لكم عليه. غتوليو مره في العام البنات غديروا واحد الكونترول بحال اللي كندير دابا انايا، اللي هو غادي يكون فيه الماموغرام وليكوغرافي ديال لو سان. بالنسبه للناس اللي عندهم سرطان الثدي كيديروا ليكوغرافي، الماموغرام، تحاليل، في بعض الاحيان كيعطيك بيت سكانير، على حسب. انا شخصيا البنات عطاني البارح الطبيب تحاليل فيهم ديال الكبده، ديال الكلاوي، ديال المناعه، بزاف ديال التحاليل. باقا ما عرفت صراحه النتيجه ديالهم، اما بالنسبه للتحليله ديال المناعه فكانت مزيانه، لانه الطبيب عطاني ندير حتى سكانير ديال الراس ديالي. عفوا درت لي ريم ديال الراس ديالي، وقبل ما يديروا لي داك لو برودوي وقبل ما انني ندخل ندير لي ريم داروا لي تحليله باش يشوفوا واش المناعه ديالي مزيانه وتقدر تحمل هذاك الدواء. والبارح هادشي اللي درت الاخوات. بالنسبه للبنات اللي سولوني، فالبارح درت ماموغرام، ليكوغرافي ديال لو سان، درت تحاليل، ودرت
ليغام ديال الراس. بعد غدا عفوا غدا غدا ماشي انا اليوم الخميس، غدا الجمعه ان شاء الله خديت موعد غدا ندير البنات. عطاني الطبيب ندير سكانير. هاد سكانير ديال الاخوات ديال الجهاز الهضمي وكل اي حاجه كاينه في كرشي، يعني لان هاد تاموكسيفين اللي كناخذو كيأثر على الكبد وكيدير تشحم الكبد او تشحم الرحم، وفي بعض الاحيان كيسبب لنا سرطان الرحم. يعني غادي نشوفوا ليا الجهاز الهضمي هنا ديالي والوالده ديالي، ضروري انكم ديروا هاد اما سكانير او ليكوغرافي. باقا كنعقل في الكونترول اللي فات عطاوني درت ليكوغرافي ديال الكبده وديال الوالده. غنمشي غدا ان شاء الله غدا نديرو، وغدا ندير سانتيغرافي اللي صراحه هاد الراديو قاصح شويه، بحكم انه كيعتمد حتى هو على واحد البرودوي ديال النووي، يعني بحال تقريبا البيت سكان. هاد سانتيغرافي البنات هو الراديو ديال العظم، لانني كنتشكل الطبيب دائما بالركابي ديالي. عطاني ندير تحليله ديال العظم، لا قدر الله تكون شي حاجه الله يحفظ. غدا ان شاء الله غدا نمشي بكري، غدا ندخل المستشفى. قالوا لي غدا تجي باش تاخدي واحد البرودوي اللي غنجلس ساعتين ونص وهو كيمشي ليا في العروق ديالي عاد باش نقدر ندير هاد سانتيغرافي. حنان اليوم جيت كيف قلت لكم بغيت نشكركم على سؤالكم، وبغيت نوضح لكم امتى كتقدروا ديروا الكونترول وعلاش كنديروا الكونترول ولماذا. بعض الاخوات تيقولوا لي علاش ولا علاش طلب منك الطبيب هادشي كامل. شوفوا الاخوات، من غير انني نتشكى ونقولوا ضرني رجليا ولا ضرني ايدي ولا ضرني شي مكان في الجسم ديالي. كيف ما كتعرفوا مرض السرطان انه مرض صامت. مرض السرطان انه كيقدر ينتقل في اي بلاصه في اي لحظه في اي وقت في اي ظرف. يعني كيف قلت لكم راه مرض مزمن ما عندوش علاج تام، يعني اللي كنقولوا صافي راه حنا تخلصنا منه نهائيا لا رجعه فيه. الخيبه فيه او اصعب حاجه في هذا المرض اللي سميتو السرطان هو انه كيقدر يرجع. فاليوم اي وحده كتقول لي واش يقدر يرجع ولا ما يقدرش يرجع، هذاك الشيء كيبقى قدر ديال الله. كيف ما الاخوات غدا نزيد نوضح لكم كيف ما انه قدر وقضاء الله اللي تصابينا به النهار الاول. انا في الفيديو اللي حطيت قبل من هذا قلت لكم بعض الاخطاء كنت كنرتكبها، بغيت بعض الاخوات اللي ردوا البال الصحه ديالهم ما ياكلوش الاعشاب، ما يحسوا بشي تغير في الجسم ديالهم يمشيو. هذا لا يغني ان السبب الرئيسي ديال الاصابه بالمرض وهذا فهو مكتاب ديال الله، هو قدر ديال الله. واخا حنا كنعاونوا الجسم ديالنا على انه يجينا الله يحفظ شي مرض خيب لا قدر الله. يعني راه ماشي غير السرطان صافي، راه كاينين امراض اخرى. مجرد ما اننا كنستريساو كنتوتروا كنتقلقوا كنتعصبوا كنشدوا في نفوسنا، كتكون عندنا واحد الضيق نفسي، كيكون عندنا مشاكل نفسيه، ما كنقدروش نخرجوا داك الكبت اللي عندنا لداخل او ديك الاحاسيس الحزينه اللي عندنا لداخل. كتشدي في خاطرك وما كتقدريش تهضري، كتشدي في خاطرك وما كتقدريش تجاوبي، كتشدي في خاطرك وما كتقدريش تدوي. وانتي شنو كديري؟ كخدامه في الجسم ديالك كتدمري له جهاز المناعه، كتدمري النفسيه ديالك، كتدمري الاعضاء ديالك، كتدمري بزاف ديال الاشياء. يعني كيف قلت لكم هو قدر الله وقضاؤه. اليوم ما جيتش باش نقول نخلعكم ولا نخوفكم، ولا غتمشيو غتاخذوا العلاج، غتبعوا كلام الطبيب، غتاخذوا الدواء ديالكم، كلكم تفاؤل، كلكم امل في العلاج، كلكم يقين في الشفاء ان ربي اللي قادر على كل شيء، وربي قادر يبتلينا وقادر يشافينا وقادر يعطينا صحه جديده وقادر يعطينا عمر طويل وقادر يحد عمرنا. فالحمد لله الحمد لله على كل حال وعلى كل لحظه على كل ثانيه لقيتوها كتعيشوها في حياتكم. فقولوا الحمد لله البنات. والله الا البارح الا باش دخلت لهاد ليغام وباش ما نعاودش لكم فايقه مع 6 ديال الصباح، ماشيه ضربه الطريق بزاف، جالسه انا قيلت الصباح كله وانا شاده النوبه باش ندخل ندير ليغام. يعني جلست دخلت عند الطبيب، جلست شفت درت ليغام، دخلت لداري حتى ل4:30 ل5 العشيه.
وقلت الحمد لله. كنحس بالالم ومازال لحد الان عظامي الله اللي عالم بهم. مناعتي يعني راه باينه طاحت مع هذا الشيء، وغدا تاني ان شاء الله غدا نفيق مع الصباح وغنمشي ندير العلاج غنمشي نشوف، يعني غنمشي ندير كيف قلت لكم هاد الراديو ديال العظام. ولكن كل تفاؤل، واللي كتبها الله مرحبا بها، والحمد لله على كل حال. وحمد الله وشكروه ما انكم مازال عايشين، وما تخافوش من المرض. انا شي حاجه ما عند... شي حاجه في الداخل ديالي ما عندي سميتها خوف من مرض السرطان. والله البنات، لان انا شخصيا خرجت دايره لي ريم ديال الراس وكل دايخه. واحد السيد زعما ما شاء الله تبارك الله كيبان راه باقي لاباس عليه وعدا، وداخل كي خايف ومخلوع وكله كيترعد. فخليو الايمان القوي، خليو شخصيتكم قويه. حاجه اخرى بغيت نقولها لكم البنات، انني ملي شفت البروفيسور قلت ليه على لا شومبر انها ولات كضرني كديرونجيني. الا هزيت شي حاجه ثقيله كيف قلت لكم ولا درت شي مجهود كتألمني في العرق ديالي. فقال لي ان شاء الله الا لقيت الا كان الراديوات كلشي مزيان كلشي بخير على خير، وهذا الشيء اللي كنتمنى من الله تعالى. قال لي غادي يحيدها ليا، يعني غنضطر انني نعاود ندير العمليه باش نحيد لا شامبو، وان شاء الله فيها خير الاخوات. رسالتي لكم اليوم كنشكركم بزاف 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 على دعمكم، على حبكم، على تشجيعكم، على تفهمكم، على دعواتكم. ولكم بالمثل يا ربي، والله يشافيكم كاملين ويعافيكم ويخليكم صحيحتكم. تفائلوا دائما بالخير، ما تخافوش من المرض، بالعكس راه كيغسل لينا الذنوب، راه كيطهرنا، راه ربي غيعطيكم خير كتير، وهو نعمه ما تعتبروش نقمه، وغتغير حياتكم كونوا اكيدين. شكرا لكم، وضروري غدا نرجع تاني وغنطمنكم عليا وغنقول لكم نتيجه التحاليل ونتيجه ديال لي غاديو اللي غدا ندير. خليوكم دائما متفائلين ودعيو مع اختكم حنان. وشكرا لكم على المتابعه، وسمحوا لي الا طولت عليكم. كنبغيكم بزاف بزاف، اختكم حنان.